حبايبي، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير. اليوم الفيديو بده يكون عم يحكي انه اللي حيضحكني رح يربح 100 دولار، وحيكون في 10 نكت، وحيكون المبلغ اللي رح ينربح للشخص 1000 دولار. فيلا نبلش الفيديو سوا. اول نكتة. محشش بده يشتري خروف، كلما لمس واحد قال الخروف انباع، قال المحشش حسافي كلهم انباعوا. قومي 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 بسرعة، قومي. بتضحك. سمير سمير. في واحد جاب توأم، هدد زوجته بالطلاق لأنه قال لها مين بي الولد التاني. منيحة يا لا منيحة، 100 دولار. يلا أمينة، النكتة الثالثة. بس please أمينة، نكتك ما بدنا مثل من شوي، من شوي كثير بايخة. قال له الأستاذ للتلميذ اذكر لي ثلاث حيوانات بتعطينا الحليب، قال له ثلاث بقرات. لا عن جد حلوة حلوة والله، مهضومة. لا يلا 100 دولار. سمير. في ما حدا شي يضحك. ما حدا شي يضحك، ما انت عم تقلنا نكتة نضحك سمير، قلت ما حدا شي يضحك، فبدنا نضحك لازم. طيب يلا يلا. في واحد اسمه حافظ. ايه. دق على جرس جيرانهم، قالوا له مين؟ قال لهم انا حافظ. قالوا له اذا انت حافظ طيب سمع. ايه، قوم من وجهي، قوم من وجهي. واحد احول. okay. صدم امه. okay. يعني هرسها بالسيارة. okay. قالت له يي ما تشوف انت؟ قال لها شايفك بس ما بعرف وين. لا منيحة، يلا بس خدي ميتك القديمة، هي ميتك القديمة. لا. okay sorry sorry. ايه سمير. في واحد تأخر على المدرسة، سألوا الأستاذ ليش متأخر؟ قال بيي كان يضرب خيي بصباط. okay okay، يعني هو كان تأخيره من ورا الصباط، هو بيحب المدرسة وكان تأخيره من ورا الصباط. تفضل مية. أمينة. في محشش راح يعزي صديقه وقام يتفلسف ويقول يا اخي سبحان الله الانسان مثل بني ادم، اذا توفى مات واذا مات توفى. لا والله حلوة هاي، لازم لها 100 هم، بس هالمرة 100. سمورة عجبتني هاي اكثر وحدة جماعة، عجبتني من بيناتهم كلهم. ايه. قالت ام لابنها ايه. حط كل شيء بتخاف علي بصندوق، قفل عليه. قام الولد حط المفتاح بالصندوق وقفل عليه. قوم احمى حطك بالصندوق وقفل عليه، قوم من وجهي. محشش كلهم حشاشين. فتحوا محطة بنزين حد بيته. قال ايوه الحين بقدر اروح مشي عبي بنزين. يعني بدنا نشوف فيهم مقويك البيت. سمير. وحدة سألت زوجها إيه. بكل ثقة، حبيبي شو أكتر شيء بيعجبك فيني؟ جسمي الرشيق ولا وجهي الحلو ولا عيوني الفتانة؟ رد عليها قال لا خيالك الواسع. حرام الوقت عم تحلم، هي ضربها بوكس بين عيونها، يعني صدمة صدمة العمر ما بقى تنساها هي. تمام حبايبي، بعد في 300 دولار، فبدنا نشوف لمين حيكونوا. اكيد اللي حيجمع مصاري اكتر هو اللي حيربح اللعبة. okay، فخلونا نشوف نكتة امينة هلا شو حتكون، يعني ما تكون مثل اول وحدة، اول وحدة صدمتني فيها للصراحة. امينة. واحد بيقول لصاحبه ايه. كيف انتهت الخناقة بينك وبين مرتك امبارح؟ قال له هي اجت لغاية عندي وركعت قدامي. قال له اوه يا سلام، وايش قالت لك؟ قالت لي اطلع من تحت التخت يا جبان. يعني طلع خيفان المشحر. شو خيفان؟ مترتعته مترتعته. سمير. يلا يلا. مترتع يا حرام. واحد قال لزوجته حرام هالسوريات دمرتهم الحرب. ايه. ولو كل واحد بياخذ سورية ويتزوجها بيصير عنده اجر كبير عند الله. ايه. ردت علي زوجته قالت له بما انك حنون خذ لك وحده صوماليه، المجاعة دمرتهم من سنين. حرام قلبه شرقية يا زلمة. حلوة سمورة حلوة. بعد في 100 دولار. ايه. قد ايه معك انت؟ 4. وقد ايه معك انت؟ 5. يعني اذا هلا النكتة اللي الك ما عجبتني تطلعي دغري. okay. غبي ابنه بغرفة العمليات، طلع الدكتور وقال البقاء لله ابنك مات. إيه. بعد شوي طلع ابنه وقال بابا انا لسه ما متت. جاي الغبي ضرب ابنه كف، قال له انت افهم من الدكتور يعني. ما فهمت، ما فهمت والله okay. العظيم ما ما فهمت. فهمت. عيد. خليني اعيد. غبي ابنه بغرفة العمليات، طلع الدكتور وقال له البقاء لله ابنك مات. بعد شوي طلع الابن قال له بابا انا ما متت بعدني عايش، قام صفقة كف قال له انت افهم من الدكتور. يي هالقد كمان البيزكي. يا امين. oops oops جماعة oops. امينة قد ايه؟ انا 600. قد ايه؟ 400. 400. بس لا انت المرأة نكت خيي كثير قوية. إيه؟ والله العظيم. بس انه اكيد اللي ربحت اللعبة معنا هي نانا أمونة، بس انه اكيد هول مش حيرجعوا يعني. لا هي يعني اكيد، بس هي اللي ربحت. بالي بيناتنا نحن اولاد العم يعني. بس انه اكيد امينة اللي ربحت الجولة. تمام حبايبي، ولهون بيكون خلص الفيديو. ما تنسوا تتابعوني على حساباتي الانستغرام والتيك توك وتشتركوا بالقناة. بحبكم كتير. bye bye.